Hallo, schönen guten Tag, hier spricht Ahmed vom Kundenservice. Wie kann ich Ihnen weiterhelfen? Hallo, hier spricht Müller. Ich habe ein Problem mit meiner Hotelbuchung. Guten Tag, Herr Müller. Danke, dass Sie uns direkt angerufen haben. Erzählen Sie mir bitte, was genau passiert ist. Ich habe vor 2 Wochen über Ihre Webseite ein Doppelzimmer in Berlin gebucht. Für 3 Nächte. Meine Buchungsnummer ist 784563. Vielen Dank, Herr Müller. Einen Moment bitte, ich prüfe Ihre Buchung im System. Gestern bin ich im Hotel angekommen und dort sagte man mir, meine Buchung sei gar nicht im System vorhanden. خليك معايا النهارده ان شاء الله عندنا محادثه او يوم عملي من كول سنتر. حرفيا ده كده المكالمات اللي هي اصلا بتجيلنا ككول سنتر. فالنهارده ان شاء الله هديلك اول مكالمه عمليه حرفيا هي عندي على القناه من الكول سنتر. طبعا ده الكلام ده انا جهزته قبل كده، تمام. دي بقى النهارده ان شاء الله حرفيا يا جماعه انت هتحس انك حرفيا كول سنتر بالظبط، تمام. طب اول حاجه طبعا هتستفاد عمليا جدا من الكلام ده، وبرضه ازاي مثلا انك تكسب الثقه بالنفس وانت بتحل مشكله للعميل. وبرضه طبعا كده بعض الجمل المهمه جدا هتنفعك جدا ان شاء الله برضه في هندله العميل. فعارفين الفيديو مهم جدا لاي واحد حابب ان هو يشتغل كول سنتر الماني، تمام. طبعا ده كده حوار عن حجز الفنادق. يعني مثلا كنت بيكلمني عشان عنده مشكله وكده، فطبعا هو عايز ان انا احل مشكلته عن حجز الفنادق، تمام. وان شاء الله برضو كده في كل مره هنجيب مثلا كده يعني كول سنتر او مكالمه من موقع مختلف، او مثلا من يعني شغل، او مثلا من اكونت مختلف. مره مثلا حجز الفنادق، مره مثلا عن التليفونات او الاتصالات، مره مثلا عن الباكيت، او اللي هي مثلا لو انت مثلا زي امازون مثلا، لو انت مثلا بتبعت لحد باكيت في مكان معين ولا حاجه واتاخرت عليه، فانت بتساعده بالكلام ده بالظبط. فعارفين فيديو مهم جدا لكل واحد فينا. مش عايز ان انا اطول عليك في المقدمه، فطبعا يا ريت اهم حاجه بس يكون معاك كده كوبايه قهوه حلوه عشان تركز معايا في كل كلمه هقولها. ويا ريت طبعا كده تحاول تسجل الجمل ديت معاك مثلا كده في الكشكول ولا حاجه عشان تحفظها كويس جدا برضو، وتنفعك جدا ان شاء الله في الكول سنتر لما تقدم في الشغل ان شاء الله. فخليك معايا لحد الاخر ويلا بينا. Hallo, schönen guten Tag, hier spricht Ahmed vom Kundenservice. Wie kann ich Ihnen weiterhelfen? Hallo, hier spricht Müller. Ich habe ein Problem mit meiner Hotelbuchung. Guten Tag, Herr Müller. Danke, dass Sie uns direkt angerufen haben. Erzählen Sie mir bitte, was genau passiert ist. Ich habe vor 2 Wochen über Ihre Webseite ein Doppelzimmer in Berlin gebucht. Für 3 Nächte. Meine Buchungsnummer ist 784563. Vielen Dank, Herr Müller. Einen Moment bitte, ich prüfe Ihre Buchung im System. Gestern bin ich im Hotel angekommen und dort sagte man mir, meine Buchung sei gar nicht im System vorhanden. Es tut mir wirklich, wirklich leid zu hören. Bitte machen Sie sich überhaupt gar keine Gedanken. Ich bin für Sie da. Ich bleibe mit Ihnen an der Leitung, wie Sie wirklich zufrieden werden. Aber wissen Sie was? Ich verstehe Ihr Anliegen voll und ganz. Das ist mir selber schon mal passiert. Also bitte gar keine Sorge, wir kriegen alles hin. Ich habe aber eine Bestätigungs-E-Mail von Ihnen. Das ist sehr hilfreich, dass Sie die Bestätigung haben. Ich sehe sofort nach, wo der Fehler liegt. Moment. Ehrlich gesagt bin ich ziemlich wütend. Nach einer langen Reise wollte ich einfach nur ins Zimmer. Und dann sowas. Das verstehe ich eigentlich vollkommen. Es ist absolut nachvollziehbar, dass Sie verärgert sind. Außerdem habe ich im Voraus bezahlt. Meine Kreditkarte wurde sofort belastet. Ja, ich sehe die Zahlung in unserem System. Seien Sie unbesorgt, Ihr Geld ist sicher und wir werden das sofort klären. Das Hotel war fast voll und man hat mir gesagt, ich solle mir selbst etwas anderes suchen. Das geht doch nicht. Da haben Sie vollkommen recht. Das ist keine akzeptable Lösung. Wir kümmern uns darum, dass Sie sofort ein Zimmer bekommen. Ich möchte jetzt eine klare Antwort. Bekomme ich heute noch ein Zimmer oder nicht? Ja, selbstverständlich. Sie bekommen heute noch ein Zimmer, entweder im gleichen Hotel oder in einem gleichwertigen in der Nähe. Und was ist mit einer Entschädigung für den ganzen Stress, den ich hier habe? Natürlich, Herr Müller. Wir möchten Ihnen als Entschädigung einen Preisanlass und zusätzlich ein kostenloses Frühstück anbieten. Na gut, das klingt schon besser. Bitte schicken Sie mir sofort eine neue Bestätigung per E-Mail. Sehr gerne. Ich sende Ihnen die Bestätigung gleich zu. Nochmals Entschuldigung für die Unannehmlichkeiten. Wir sorgen dafür, dass Ihr Aufenthalt so angenehm wie möglich wird. وطبعا زي ما شفت كده يا صديقي بالظبط. طبعا دي كانت المكالمة، وطبعا كنت كان يعني غضبان شوية، طبعا مع حق برضه، تمام. طب ليه؟ طبعا في الأول خالص هو كان دفع فلوسه كده وحجز فندق بالفعل معانا، وبعد ده كله اتقال له إن الحجز بتاعه أصلا مش موجود عندنا في السيستم.
فللاسف طبعا مع حق ان هو يزعل جدا. طبعا دي برضو لو اي حد مثلا شغال مثلا منكم هيشتغل في الفنادق، في حجز الفنادق ككول سنتر ان شاء الله الماني يعني، فدي اكتر طبعا حاجه بتقابله. تمام، ان الكوند مثلا بيكون حجز في مكان معين ولا حاجه، واول ما راح هناك الهوتيل، المكان اللي هو كان حجز فيه يعني، لقى الحجز اللي هو حجزه للاسف مش موجود في السيستم. تمام، فطبعا بيكلمك بيقول لك مثلا ايه، بقى والله انا حجزت معاكم هوتيل وكذا ودفعت فلوس والكلام ده كله، وانا ما حدش ساعدني وده ما ينفعش خالص مش عارف ايه، ده سكيت نشت والكلام ده كله. فطبعا انت في الحاله ديت لازم انك يعني حاول تحط نفسك مكانه بالظبط. وطبعا دي بقى الحاجه الوحيده يا جماعه اللي لك حرفيا هتتعلمها في الكول سنتر، وهي الهندله او السوفت سكيلز عامه. انك مثلا مع الوقت مثلا كده ان شاء الله برضو هتتعلم ازاي انك تهندل العميل بطريقه يعني احترافيه جدا وفي وقت صغير جدا. تمام، انا حرفيا برضو في كولز بتقعد معايا دقيقه ونص او دقيقتين، وفي كولز برضو بتطول معايا حرفيا اكتر من كده كمان، ممكن مثلا تخش في 10 دقائق ولا حاجه. تمام، وطبعا برضو كل ما تهندل الكول في وقت اقل، طبعا حرفيا ده هيأثر عليك انت برضو في الشغل بطريقه ايجابيه جدا. طب ازاي؟ طبعا كده في بعض الماتريكس وحاجات في الشغل لو انت مثلا ما حققتهاش، عندك حاجه اسمها الكي بي ايز. فطبعا الكي بي ايز طبعا منها بقى اللي هو الكول هاندلنج تايم، اللي هو مثلا الوقت اللي انت بتهندل فيه الكول. فكل مثلا ما انت تهندل الكول في وقت اقل، كل طبعا ما الكي بي ايز عندك هتعلى. تمام، فطبعا ان شاء الله مع الوقت هتعرف ازاي انك تهندل الكول في وقت يعني صغير جدا. تمام، طيب طبعا ده كانت الكول. عامة برضو في بعض الحاجات التانية، يعني مثلا برضو في بعض المواقف التانية عامة بيحتاج مثلا برضو وقت اكبر من كده، عادي جدا، ما تقلقش خالص. انت اهم حاجة بس وانت بتتكلم على كونتنت في التليفون يكون عندك ثقة بالنفس عالية جدا بحيث انك تهندله وما تخافش خالص. فانت ليه تخاف اصلا؟ هو اللي محتاج، يعني انت اللي قاعد ورا الشاشة هو اصلا محتاج، يعني لا انت شايفه ولا هو شايفك، وبرضه هو اللي محتاجك، فاصلا هو اللي يخاف مش انت اللي تخاف. فانت وانت بتتكلم معاه اتكلم معاه طبعا، بص يعني اتكلم بالراحه شويه، يعني مثلا لو انت لسه في البدايه ولا حاجه اتكلم بالراحه شويه، ما تستعجلش. تمام، دي حاجه. الحاجه التانيه برضو تحفظ جمل في البدايه خالص وتقولها في الكول سنتر، او تقولها مثلا وانت بتهندل العميل، جمل مثلا ثابته في البدايه خالص هتنفعك جدا برضو، بحيث مثلا انك يعني وانت بتتكلم ما تتلخبطش في الكلام، لا تكون مثلا عارف انت داخل بتقول ايه بالظبط للكونتنت. فطبعا ده عارفين حاجه هتساعدك جدا جدا برضو في البدايه لو انت لسه بادئ شغل في الكول سنتر. تمام، فاحنا كده يبقى قلنا اول حاجه طبعا ان شاء الله مع الوقت هيبدا انك تهندل العميل بطريقه او بثقه عاليه جدا وبرده في وقت اقل. رقم اتنين، حاول دايما انك تسجل كده بعض الجمل. تمام، عندك مثلا شات جي بي تي، خش على شات جي بي تي وقول له مثلا كده اكتب لي جمل اهندل مثلا بيها مثلا في الموقف الفلاني، او ازاي مثلا اقول للعميل والله مثلا هات لي رقم الحجز بتاعك، ازاي مثلا اتاسف له، ازاي مثلا اقول له اديني فيدباك في الاخر، ازاي مثلا ان انا اهندله بشويه كده كلمات يعني ايه سوفت سكيلز، ان انت مثلا انك بتهديه مش اكتر يعني. وبرده حاجه اسمها الامباثي، حاول دايما برده انك تشو امباثي في المكالمه. شو امباثي دايما ده حاجه مهمه جدا حرفيا، ده برده من اكتر حاجه اللي حرفيا بتحس العميل انك حاسس بنفس احساسه. ولو عندك اي سؤال في اي حاجه طبعا يا ريت تكتبوا لي عشان في التعليقات وارد لك في اسرع وقت باذن الله. لو استفدت طبعا باي حاجه برده طبعا يا ريت تحط لايك للفيديو وتشير في القناه عشان يوصل لك اي حاجه جديده ان شاء الله. تمام، وان شاء الله باذن الله كده يا جماعه، يعني ده كده اول فيديو من السلسله اللي لسه جايه ان شاء الله في الطريق. تمام، وان شاء الله برضه حاول انك ما يفوتكش اي حاجه من السلسله ديت عشان اكون حرفيا مفيده جدا جدا لاي حد عايز يخش في مجال الكول سنتر عامه يعني. طبعا ده كانت اول حاجه، اول فيديو من السلسله ديت ان شاء الله، وباذن الله في اللي جاي هنشوف مثلا بقى كده حاجات مختلفه في الكول سنتر. عندك مثلا حجز الفنادق، عندك مثلا يعني ازاي مثلا العميل لو غضبان ولا حاجه، عندك مثلا الخطوط او النت والحاجات دي كلها برضه ان شاء الله جايه في الطريق باذن الله. وبس كده، فيا رب نكون استفدنا وبس. نكسب